مرحبا يا شباب. انا اشوفكم شغله غريبة من نوعها واشرح لكم عليها. هاي الشغلة ممكن يعني تعجبكم او تلفت انتباهكم. جاي تشوفون هذا البيت مال العصفور؟ هذا البيت مالت العصفور يا شباب، انه اكو طيور نادرة تجي من هجره جدا عظيمه، من هجره جدا بعيده، يعني تجي من افريقيا وبعدها تروح على كندا وتكمل مسيرتها. فهاي الطيور النادرة تجي تعبانة من مسافة حيل بعيده، فالشعب الالماني يحطونهن بيوت حتى هاي الطيور من تجي تعبانه، مثل ما نقول لازم تفرخ ولازم تحط البيوض مالتها وغيرها. فهنا الطيور اللي جاية من هجره عظيمة تجي تلقى بيوتها جاهزة حتى ما تتعب وتبني اعشاشها وغيرها، حتى تحط البيوض مالتها وتحط البيوض مالتها وتفرخ وبعدها تكمل هجرتها على الدول الاكثر دفئا. فهاي البيوت يحطونها الشعب الالماني لمساعده الطيور اللي تجي من هجره عظمى، وانه هاي الطيور نادرة.